Okay، اليوم رح نلعب Brookhaven، وحيكون عبارة عن رح نلعب hide and seek ب Brookhaven، okay؟ Okay، انا اللي لابسة طاقية البنات. Hi انا. Okay. عاملين matchy. Okay، هلا خلينا نروح ونرجع لكم نعمل بيوت وهيك شغلات هاي. Okay جنى. رح نعمل لها بالمدينة، okay؟ Okay. يلا. كثير. Okay، هلا بدنا نشوف مين حيكون ال seeker، فيلا. حجرة ورقة مقص، حجرة ورقة مقص، حجرة ورقة مقص، حجرة ورقة مقص. Okay. أوه، حلا ورقة وانا حجرة، يعني حلا فازت. Okay، حلا حتدور يا جماعة. Okay جنى. اتخبى. اروح هلا اتخبى. انتوا ما حتقدروا تشوفوني، فانتوا حتكونوا مع اسمعي حلا. جنى، رح اكون هون. Okay، انتوا حتكونوا مع حلا عم تتخبوا. فكمان خمنوا معي وين جنى بتكون. طبعا انا قاعدة جنبها بس ما عم بفرجيها. عادي لو صغرت جسمي وهيك. اتمنى جنى تعطيني شو اسمه. Hi guys. ما أوه. عرفت هذا المكان. Okay يا جماعة، قبل ما نستنى جنى، طبعا لا تنسوا تحطوا ال like وال share وال subscribe وعشان يصير لنا مشتركين اكتر. Okay، رح استنى جنى قبل ما تخلص. Okay يا جماعة، يلا ندور على جنى. شوف، انا حاسة انها متخبية بالسوبر ماركت اللي عند المطار. لا، هو في سوبر ماركت كمان. على الجهة الثانية ذاك السوبر ماركت. Okay. قلنا اسمعي، رح لازم يكون في أستخدم- أدلة، يعني إشي إنه يطالع من جسمي إشي يعني. حاسة انها رح تتخبى هون، رح ادخل هون. عم بطلع حلا. عم تطلع على تلفوني، مش انه تراقبني من التلفون تبعي. أكيد. Okay يا جماعة، حاسة انه هون مختفية. اكيد هون بدها تكون. لا، مش هون يا جماعة. Okay يا جماعة، كتير صعب. مين هذا؟ يا جماعة أنا عم بموت. حلا كتير كانت قريبة مني بس بعدت. Okay. لا لا، شوفوا. Okay. هلا هي ما فاتت عند المكان اللي أنا كنت عنده ولا لمسته، بس كان مبين بالكاميرا عندها، بس هي ما قدرت. يا عم بتفوت الأماكن اللي أنا عم بتغطى فيها بس بمكان ثاني. هي بمزح. اسمعي، إذا أنت هون اطلعي، لأن أنا دورت فيهم وما لقيت. حلف ما في، يعني دوري دوري ركزي. هون ولا بجزيرة ثانية؟ مش بهذا المكان، يعني روحي لمكان ثاني. ممنوع نبني بيوت. نسكر الباب لك. مش بهذا. مش بهاي الجزيرة يعني. مش بها. شوفي، في جزيرة قدامها قريبة كتير منها، وأنا حاطة أدلة، مطلعة طاقيتي الحمراء من المكان اللي أنا متخبية فيه. أنا فكرت. يعني بديش أحكي لك اللون اللي أنا متخبية فيه، بس جو متخبي باللون الأخضر يا جماعة. لقيتها يا جماعة، هي. اطلعي. حاولت. يا جماعة، جنى حطت بشرتها أخضر. عشان okay. يلا دورك هلا تعدي، يلا دوري روحي. أعد. وين كنا نعد؟ أي مكان عندي، بس إنه يكون مش مكشوف، يعني يكون على أنا حيط. هيك. Okay، على الأخضر. يا جماعة، ما تطلع علي، ما تطلع علي هاي. شوفوا يا جماعة، بتخبى مكان سهل نفس الوقت صعب. بقدر أغير شكلي؟ كنت لا، الأحمر خليه. بتقدر تغيري لون بشرتك فقط، ما بتقدري تحذفي. طب ما بقدر أغير skin ي بالمرة؟ لا، مش إنه أسود. لا، ما بقدر، بس تقدر تغيري البشرة فقط. Okay جماعة، لحد الآن ما عندي فكرة وين أتخبى. كنت بدي أعمل هاي الشغلة زي ما هلا بطلع لكم إياها على الشاشة، بس ما بتزبط، ما بتزبط. حاولي شوي. يلا هيني قربت أخلص أصلا. لا لا. بعد واحد. اثنين. كم غير؟ خلصت. عاملة أدلة، أنا متخبية جوا محل. احكي لنا الله. okay. okay يا جماعة، أنا حديت الآن ما بعرف جماعة، عم أطلع عليهم التليفون. هي هلا بالسوبر ماركت، السوبر ماركت. okay أعمل لك دلالة، أنا مش بالسوبر ماركت، أنا بالمول. المول؟ وين المول؟ لا، هذا النهدي اللي كنت محل ما كنت بتخبي هذا. أيوه هذا. السينما. السينما بتقولي النهدي، أنا بقول له أو المول. okay يا جماعة أنا شايفيتها. الأدلة. كتير الدلالة مبينة. جماعة شفتوها؟ هيك هيك صح. فكرتها حبة تفاحة. أنا المفروض إنك تفكريها زي طاقية عمل زي هيك. okay يا جماعة، وهيك بنكون خلصنا. okay ولا تنسوا تحطوا like و share و subscribe. جرب شو بتعملي. okay ويلا bye. شو.